أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ما شاء الله. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ما شاء الله. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. ما شاء الله. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. لا حول. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم زد فضل. ربنا ربنا ولا تحملنا
ما شاء الله. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ما شاء الله. أحسنت جدا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. الله ما شاء الله.